الإخوان ديال الكاميو، كما وعدتكم، ها الحصة ديال الكاميو ديال التدريب. دابا هاد المرشح هذا غادي يسطاسيوني، من بعد stationnement غادي يدير marche arrière، ومن بعد marche arrière غادي يدير demi-tour، يعني نص دورة، ومن بعد demi-tour غادي يمشي للكراج. دابا هو راه تيباركي، غادي يسطاسيوني. المدرب السعيد تنشكرو بزاف على هاد المجهودات اللي كيدير، يعني كيعاون المرشحين، كيعاون الدراري باش يفهموا، تيعطيهم جميع المعلومات، تيشجعهم باش يخدموا. ها كما كتلاحظوا في الصورة، هو تيعطيهم جميع المعلومات، تيعاون، تبارك الله عليه. إذن ها المرشح تيباركي مزيان، يعني الكاميو راه مزيان داخل البارك مزيان هو هذاك. من بعد انتما كتشوفوا على الصورة، ها هو دخل صافي، هي هذيك مزيان. من بعد غادي يحاول يخرج، غادي يدير المؤشر ضروري ال signal باش يغادر ال parc، باش يمشي يدير marche arrière. بالمناسبة كنشكرو مدرسة العمراني لتعليم السياقة على المجهودات اللي كدير باش تعطى جميع الإمكانيات أو تعطى جميع الإمكانيات للمرشحين باش يستافدوا، باش اللي مشى للامتحان يعني غادي يقضي الغرض إن شاء الله. دابا الدري هذا غادي يمشي يدير marche arrière، من بعد غادر ال parc غادي يدير marche arrière. الفيديو اللي جاي غادي ندير فيه marche arrière وال garage إن شاء الله.